طبعا هاي اللعبة اذا سووها بالشيء اللي هم دا يقولون عليه، فراح تكون فد شيء خرافي يا جماعة، وهواية راح تخلي ناس يلعبوها بس على مود سالفة انه تجمع الفلوس باللعبة. صراحة انا بطفولتي كنت اتمنى، مو بطفولتي، يعني بشباب، يعني لما كنت، او مو شبابي، مراهقتي، لما كنت يعني 17، 18، 20، كنت اتمنى كل يعني تنزل لعبه انه شنو تعطيك فلوس، تلعب وتحصل منها فلوس، بس مع الاسف ما اجت هاي اللعبة الى ان هسه، يعني بعد ما الواحد شيب وعجز ما بي حيل يحك خشمه، جت هاي اللعبه. اللعبة يا جماعة battle royale، تلعب نفس من العاب ال battle royale، بس هاي فكرتها شيء جديد. فيها فكرة كلش حلوه، انه تقدر تلعب، ومن تلعب يعطيك عمله، هاي العملة تشتري بيها اسلحه، والاسلحة تبيعها بغير مكانات وتحصل فلوس. فانا اشوفها فد شيء كلش حلو، حتى لو ما تعطيك يعني فلوس قويه، بس يبقى انه تقدر مثلا بفلوسها تشتري غير العاب. فراح نلعب اللعبه، راح نجربها، راح نشرح لكم على الفيكات. ما نطول عليكم يا جماعه، اتمنى اذا عجبكم المقطع تدعمونا ب like، اشتراك، share، هاي الحركات والسوالف. خليكم ويانا. okay يا جماعه، وحاليا احنا وياكم من داخل اللعبه. طبعا نفس ما تشوفون واجهه اللعبه. خلينا نقول لكم الاشياء اللي موجودة باللعبه، شنو الاشياء اللي انا اعتقدها ايجابية وسلبيه. تصميم اللعبة okay، مقبول، حلو. فكرة اللعبة كلش حلوه، بيها فكرة يعني كلش انا اشوفها حلوة وجديدة وفيك، يعني ما مسويتها لعبه battle royale قبل. Optimize اللعبة ابو كلب من على والديه. الكتلة باللعبة ما تحس بيها، تحس تلعب بلعبه موبايل فد شي، يعني بحيث اللعبة تدوخك، تقول يا اخي التجسيم حلو، الفكرة حلوه، بس ليش هيك الكتلة ابو كلب وال optimize ابو كلب؟ هو هذا الشيء اللي معجبني باللعبه. كل ما تنزل اللعبة يا جماعة يعطيكم هاي النقاط، هاي النقاط تقدرون تفتحون بيها الصناديق. هاي الصناديق تعطيكم اشياء، مثلا اسلحة قوية مرات او اسلحه، يعني انت وحظك. الاسلحة هاي تقدر تحولها لاي حساب وتقدر تبيعها بمواقع، راح يفتحون لها مواقع لل trade خاصه. فالعالم هسه كلها تلعب اللعبه، مجانية قبل ما انسى، فتقدرون كلكم تنزلوها. حاليا انا عندي هاي الاشياء اللي حصلت، اسلحة ابو كلب، او تقدر شو تسوي؟ تروح على ال market هم تشتري اسلحة بالفلوس اللي راح تجمعها من داخل اللعبه، فتقدر تجمع اسلحه، سكنات حلوة وتبيعها بعدين. ما انصح اي واحد هسه يشتري بعمله اللعبه، لا تشترون، لا تستعجلون، لانه ما ندري شنو نظام اللعبه، لان هي معتمدة على ال crypto وال NFT، ف جديد صراحه، هاي اول لعبه يجي تسوي فكرة جديده. عندكم الشخصيات مثل هذا شو اسمه، نينجا ترامب، هيلينيك، ما ادري شو اسمها هاي، شو اسمها اللي نزلت ضد ترامب، ما ادري شو اسمها، كمالا هاريس. اي، فخلينا ندخل game. ما ادري ليش ملبسني علم اوكراني، انا يا مالتي من علم فلسطين قيوة، يعني علم اوكراني. okay، وحاليا يا جماعة احنا راح ننزل يعني. واي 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 واي. This has been the purpose of your evolution. مثل العاب ال battle royale كلها يا جماعة. Maggots, shit's about to get real. This ain't no picnic. ايوه، طبعا تقريبا هسه هم مسوي لي التجسيم ابو كلب من يمهم، لانه ما تشتغل على تجسيم عالي حتى لو عندك حاسبه خرافيه. What a lovely day for a killing. You're free to jump. وين ننزل؟ Move there. Let's check this area out. قل ما تقدر تتواصل ويا جماعتك مثل اوادم. نزلوا. شلون امشي بيها لقدام؟ هيجي يا حبيبي. ول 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 ول، هاي ننزل هنا. ايوه، فكرة اللعبة يا جماعة، شوفوا. Downloading drivers. شد لك ايدينات وكل ايد بيها ميزة، وشد لك رجلينات وكل رجل بيها ميزة. فكرة حلوة انا اشوفها. التجسيم راح تشوفه مقبول، بس الاصوات، ال optimize، حبيبي والله وكل. ايوه، فلوس، خدنا لنا درع. Armor fully stocked. الله الله الله. Limb pairing in progress. bounce bomber arm installed. لاعب يمي. Updating حلو. drivers. Legs attached. شو اسمه؟ نينجا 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 نينجا. اها، بالله عليك، نينجا شي اسحاب. Enemy down. هذا نينجا بلع يا عين، ما تعامل اني باطل. Configuring drivers. The skunk paw arm installed. قلت لك هاي ديت، هذا اول واحد بطحناه. جبنا قناص. شوف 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 شوف، هاي. نشد لنا درع. Armor plates at maximum supply. يعني بيها ميزات، فيكات، حركات. في من هنا في حال ماتوا جماعتك، واحد من Grid جماعتك، overload is imminent. Vital signs حتى اذا ما جبته Prepare for tighter quarters. عادي يقدر ينزل ويا شويه اذا ما مات ال team كله. فكره من Teammate injured. جديده. Teammate assistance required. Teammate killed. Assassination assistance ابلع. completed. ولا ودت الكاتله الله. انطلق. Danger. You've been detected by a cyberlimb. Teammate is returned. Whoa, you Assistance spineless shit successful. monkey. The grid is on hold. This is a good time for you to do some of those breathing exercises to deal with your anxiety. هذا انبطح. Enemy wounded. هذا انبطح. Respawns for this one. هذا انبطح. Teammate تعامل injured. انا، شيله شيله. From the sky. That's right. طلق ما عندي. Teammate eliminated by enemy. قناص خرافي والله. Teammate revival needed ASAP. Teammate death detected. إيه، تعرف وين الدائرة؟ Okay, you room temperature IQ motherfuckers. Don't let the grid touch you or you are dead. Got it? Teammate redeployment successful. Shh, listen. What's that sizzling sound? Hear? That's the sound of your fucking safe space shrinking. Heads up, هناك واحد Zero's وراي. combat DJ event is on nearby. Small space, big problems, bigger rewards. Move your asses. Teammate redeployed. Agent resupply. شوف ليك. Wound confirmed. Enemy down! All armor plates destroyed. Enemy wounded. Health metric increasing. You have successfully eliminated the enemy squad. شلناهم ال squad، انا شلتهم عمي، شلناهم. شنو الوضع شاهين؟ اوه. All right, you thimble-headed gherkins. We've paused the grid overload. Don't get excited, though. You're probably still gonna die soon. Armor fully loaded. Respawn shutdown imminent. You have been warned. امشوا بابا، امشوا امشوا. كم team بقى؟ بقى 14 لاعب. On loadout delivery. ويانهم. ايش بيكم بس تموتون؟ Warning says your safe space is shrinking. Oh, Jesus. But the grid is about to have a meltdown worse than Fukushima on steroids. طلق ما عندي. Health metric increasing. لا. Injury detected. Jetpack propulsion is أبيك. limited. Repairs are in progress. Biological functions. شوف، انا اشوف هاي اللعبه اذا قدرت تطلع منها بالاسبوع 5 دولارات كل زين، اقل من هذا لا، فاشله. بس اذا قدرت تطلع 5 دولارات وتشتري غير العاب، هي شيء راقي صراحه. تلعب لها كل اسبوع ساعتين، بس ما ندري ايش قد راح تكون العمله. يعني اشوفها يعني مقبوله صراحه، تونس، يعني فكرتها حلوه بعيدا عن ال optimization والاصوات اللي تلعب النفس، بس كفكره والله. Downloading drivers. انا ما اريد هاي اليد اللي قبل شوي اخذتها، اريد ايد مال اوادم. اوه. Establishing connection. كيسي. The Maxigun arm installed. Good gun. شوف، هاي اذا بلشتها راح يعطيني اشياء بشدة. هي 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 هي، اها، واحد هنا. Teardrop op initiated. Objective: shoot down the drone and claim its Hostile cargo. Zeros over there. Approximate target's location marked on your map. تعال تعال، انا اريدك تصير زلمه. لا، هيك ما ردت. Enemy incapacitated. Target wounded. طف اخوك، مو بوتات ترى، مو بوتات يا جماعه. وين ثالثكم؟ Enemy down! Armor plates require resupply. This one was the last in their squad. سزية. عرفوا علي بابتي مات انا Vital صفين. signs improving. Not even Noah's Ark can save you animals now. لا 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 لا. Let's check. Nice Enemy warm spotted. place No longer ولا where the good soldiers go when they die violently. شوفوا صاحبي. Combat DJ event incoming! Reviving. Time to fight like you Reviving. running down the street wearing nothing but cash. لا تصفن يا Health المطي. metric increasing. ماشي، هذا وين ساعدني حبيبي والله. بعد هذا يستاهل طبعا. Let's go there. Armor plates at maximum supply. All right, you fucking chicken shit pussies. The grid is on hold. Last respawn window for you. And after. This enemy was the last in their squad. حلو. Enemy squad is done with this one. حلو. Armor fully stocked. هاي حاجة بربع هنا. حلو. اكو عركة، اكو عركة. Extraction 100%. Hex data transferred. وينهم؟ Mode is paused. There's a moment for you to regroup. Yeah, call an old friend. Into the open. Teammate injured. Yeah, sure. Zeros. Contents of the loot crates Teammate have been self-fatality resupplied. detected. متت لو بعدك؟ Heads up, you animals. The grid's about to overload. Not even Noah's Ark can save you now. هذا راح يطول هذا. Grid overload is starting faster than you can say cha-fucking-noble. Armor fully loaded. All right, you fucking chicken shit pussies. The grid is on hold. روعة اوه، جا صاحبي. Your safe space is shrinking. We got a grid overload warning. سامحوني جماعتي، دعتي مو شي والله. Attention all zeros, the grid overload zone's approaching. جماعة، بقى أربعة. All right, you thimble-headed gherkins, we've paused the grid overload. Don't get excited though, you're probably still gonna die soon. لا يموت. For all of you room temperature IQ assholes, don't let the grid touch you or you're dead. لا، بعد قاعد محفوظة. Oh, Jesus. I hate to be the bearer of bad news, but the grid is about to have a meltdown worse than Fukushima on steroids. شلون الحجي؟ Redeployment discount on. Plates require resupply. Enemy down! Safe area is changing its position. Adjust your strategy. Vital signs improving. Armor plates at maximum supply. Alert! Cyberlimb capacitance critically high. Leave the high power zone immediately. Danger. Danger. Deadly overload imminent. Health metric increasing. Enemy down! Victory. Love the smell of cyberlimbs Damn. in the morning. It smells like engine شوف شوف oil. الاحتفال، شوفوا لي الاحتفال هسه راح يصير. حبيبي حبيبي حبيبي، شوف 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 شوف. احلى احتفال. جت كاتل كاتل تسعة، مساعد على كتل اثنين، جماعتي واحد كاتل ثلاثة، 1-0. انا بهذول بابا، احنا ثياب حتك وطاني skin، هذا شو اسمه، صندوق اخضر. يا حبيبي، شوف شوف شوف، ما اتعامل قد اعطاني نقاط، خمسة، خمس نقاط، ابلع. حلو، continue. كان زين، واحد. هسه نفتح صناديق، بما انه جانا الصندوق هذا خلينا نشوف. طبعا تفتحها بعملة اللعبة، في كلش حلو. راح اقول له افتح. ول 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 ول، اعطيني فد شيء وياه ساعات. اوه، غير حلو، nice. احنا هذا هنا كومن راشد. Uncommon بعد افشل من ال common. عندنا هذا، خلينا نفتحه نشوف شكو بيه. Common، والبقية انا اقول خلاص ما افتحهم. Yep يا جماعة، هاي اللعبة ما ادري اعطونا رايكم فيها. صراحة يعني تونس، يعني انا اشوفها تونس وتقدر تجمع بيها فلوس، شيء حلو يعني. كلبية فد مرة ماشي حاله. Yep يا جماعة، الى هنا وصلنا لنهاية حلقة اليوم. اتمنى اذا عجبكم المقطع تسوون like، لا تنسوا تشتركون بالقناة. السلام عليكم.